وصعبة اثنينكم ترحون نفس اليوم، همزين الرواية بليلة السابع. وصعبة اثنينكم ترحون نفس اليوم، همزين الرواية بليلة السابع. الأمان نشوفه بس يم خوذة العباس، معذور السهم من عدها ما شابع. وصعبة اثنينكم ترحون نفس اليوم، همزين الرواية بليلة السابع. يا حسين الحكي مو كله راح احكيه، لان ما اريد اخسرك الاصبع التاسع. يا حسين الحكي مو كله راح احكيه، لان ما اريد اخسرك الاصبع التاسع. من تفتح عيونك يرجعون الخيل، ومو اي خيل يختاروا لك الجاي.